السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم سومة، والنهارده معانا فيديو جديد. زي ما انتم شايفين كده الاستاذه دي معانا النهارده، هي بطله الفيديو. الحاله دي لو ظهرت عندك لازم تعملي ايه؟ هوريكم الحاله بتاعتنا النهارده. طبعا البطايه دي عمرها يا جماعه 5 شهور ونص. البطايه دي كانت طالعه عندي، امها وابوها لسه موجودين يعني. فبدات تبيض على عمر 5 شهور ونص بالظبط، او اقل من 5 شهور ونص كمان، يعني لسه ما جابتش 6 شهور. فبعد ما بدات تبيض كانت البيضه بتاعتها صغيره جدا. فالبطايه دي زي ما اتفقنا على عمر 5 شهور ونص بدات تبيض. طبعا حطيتها مع ذكر مسكوفي علشان خاطر يكسرها. وطبعا الذكر المسكوفي كنت شارياه معاهم يعني في نفس العمر، فهم تقريبا نفس العمر. فقلت تجربه اشوف الذكر المسكوفي هينتج ولا لا. وطبعا انا هوريكم بعد كده التجربه دي نجحت ولا فشلت. يعني الذكر المسكوفي يقدر على 5 شهور ونص ينتج، هو انا شفته بيكسر، فاحنا هنعرف مع بعض هيقدر ينتج ولا لا. بس ده في فيديو تاني طبعا، لما ان شاء الله تبقى بطايه تانية غير الاستاذه دي ترقد، لان احنا مش هنرقدها. طب مش هنرقدها ليه يا سومه؟ هقول لكم ليه. بصوا كده، بسم الله الرحمن الرحيم. البطايه دي انا طلعت النهارده لقيتها عامله ازاي. بسم الله. بصوا كده يا جماعه، شايفين كده من هنا كده اهو. انا عايزه بس اوريها لكم كويس، لان هي يعني متألمه منها جدا. طيب احنا ممكن نثبت الكاميرا علشان اعرف اتحكم فيها واعرف اوريها لكم، لان هي طبعا ألمها جدا. هعرف اوريكم ايه الحاله دي. هثبت الكاميرا وارجع لكم تاني. كده يا جماعه انا ثبتت لكم الكاميرا عشان تقدروا تشوفوا. طبعا هو كل الريش اللي حوالين فتحه المجمع او المكان اللي بتنزل منه البيض وبتعمل عليه منه حمام، كل الريش عليه دم زي ما انتم شايفين كده. طيب بصوا بقى الحاله هتبقى عباره عن ايه. انا هتخر لكم الريش طبعا عشان تقدروا تشوفوا. بصوا كده فتحه المجمع ايه اللي حصل لها، خارجه لبره ازاي. بصوا طبعا هو الموضوع مؤلم بالنسبه لها جدا اهو. ده الحاله دي اسمها ايه؟ انا عايزه اوريها لكم كده. شايفين يا جماعه؟ يا رب تكون بس الصوره واضحه معاكم اهو. نحاول اجيبها لكم من زاويه تانية. بصوا شايفين فتحه الشرج عامله ازاي، او فتحه المجمع او المكان اللي بتنزل منه البيض. ده اسمها ايه الحاله دي؟ بصوا الحاله دي اسمها انقلاب رحم يا جماعه. البطايه دي بدات تبيض عندي من بدري. البطايه دي بدات تبيض عندي زي ما اتفقنا من بدري، من عمر 5 شهور ونص. المفروض اي نتايه بلدي بتستنى لعمر 6 شهور، وبعد ما بتتم ال6 شهور بتبتدي ان هي توسع. لكن البطايه دي ما شاء الله عليها ابتدت من بدري قوي، من قبل ما تتم 5 شهور ونص. قبل ما تتم 5 شهور ونص، فالموضوع اثر عليها. طبعا هقول لكم ايه اسباب اللي حصل لها دوت. ليه اسباب كتير. يا جماعه لما اديك يدا كده اي دعوه عندكم ابقوا قولوها، لان بيقال يعني ان هو شايف ملاك. زي ما انتم شايفين كده، هو كده المفترض زي ما بيقولوا يعني ان هو كده شايف ملاك قدامه. فاي دعوه عندكم تبقوا تقولوها، يعني معلومه على الماشي يعني على السريع. المهم اسباب الانقلاب الرحمي ده ايه؟ ليه كذا سبب. ممكن سبب من الاسباب ان هو تكوني بتاكلي علف بياض بكميه كبيره. العلف البياض ده عمل لها بصوا زي ما تكون نشط البيض بطريقه قبل ميعاده. نشط البيض او عنقود البيض قبل ميعاده وقبل ما تكمل. يعني ايه، كل جسم بيبقى ليه هيكله معينه.
فلسه العظم بتاع الحوض والمكان اللي هي بتبيض منه بيبقى لسه ما اكتملش نضجه قوي، والعضلات بتاعته ما بتبقاش اكتملت نضجها كويس. فده سبب ممكن يكون من الاسباب ان انت نشطتي جامد العنقود البيض بتاعها قبل ما جسمها يكتمل وعضلاتها تكتمل ان هي تستحمل الموضوع ده. دي اول حاجه، ان هي تكون بتاكل علف بياض كتير. تاني حاجه ان هي ممكن تكون بتاكل علف تسمين كتير، فالكلام دوت عمل لها دهون، فالدهون ديت بقت تخلي البيض يخرج بصعوبه، فخرج بالكيس بتاع البيض او المكان اللي هو المفروض بيتحوش فيه البيض، فعمل انقلاب رحمي. دي تاني حاجه، ان هو ممكن يكون ده سبب، سواء علف بياض او علف تسمين. فالمفروض ان احنا بنعمل ايه؟ المفروض ان احنا بنعمل علفه متوازنه او عليقه متوازنه، اللي هي يكون فيها عيش، يكون فيها دشيشه، يكون فيها نسبه علف سواء بياض او تسمين، يعني كلتا الحالات يكون قليل جدا علشان خاطر ما نرهقش البط او الطيور بتاعتنا. ده كده حاجات ممكن تكون سبب في انها تعمل موضوع الانقلاب الرحمي ده. طبعا ممكن زياده الاضاءه، لو انت بتخليهم طول اليوم في الشمس وبتيجي بالليل كمان تروحي مولعه لهم الاضاءه فوق راسهم على طول، فالحراره دي ممكن لانك ما بتديلهمش فتره ان هم يريحوا جسمهم فيها، ممكن تكون سبب خروج فتحه المجمع ديت او الرحم يكون يتقلب لبره. بصوا، هو حاجات كتير جدا انا بقول لكم اللي انا متذكره منها. بس في الحاله بتاعتنا دي هتكون الحاله الرابعه اللي انا هقولها لكم، ان هي تكون باضت بدري عن ميعادها، لان زي ما اتفقنا لسه العضلات بتاعتها ما اكتملتش، ولسه الهيكل العظمي بتاعها ما اكتملش، فما استحملتش الموضوع، خصوصا ان هي بدات تبيض بيضه صغيره قوي وما عدتش وقت كتير، يعني بعد حوالي 5 بيضات بدات البيضه بتاعتها تبقى كبيره. فدوت خلاها يعمل لها انقلاب رحمي، وكل الرحم ينقلب لبره، يعني زي ما اتفقنا. كمان ممكن يا جماعه تكون في عندك بطايه او فرخه او اي حاجه تكون بتبيض بيضه بصفرين، حجم البيضه يعني يكون كبير، فدوت كمان يعمل لها انقلاب رحمي. فكل الحالات دي بتكون سبب في الانقلاب الرحمي. طيب تمام يا سومة، كده عرفنا الاسباب كلها. العلاج ايه بقى؟ العلاج يا جماعه حاجه واحده بس، الذبح. مش هينفع ان هي تفضل ولا ربع ساعه تاني بعد الشكل اللي انتوا شفتوه ده، لان ممكن تاني يوم تطلعي تلاقي البيضه محشوره فيها وتلاقيها ميته خلاص. كده الرحم عندها تهتك، والمكان اللي بتبيض منه خلاص تهتك كده، وحصل للانسجه تهتك، فممكن البيضه اللي هي بتاعه الصبح تلاقيها محشوره فيها، وتلاقي البطه بتاعتك او الفرخه بتاعتك ماتت. فعشان تتفادي دوت لازم يا جماعه تذبحوها، مش هينفع. حتى لو عالجتيها وحطيتي مضادات حيويه واديتيها مضادات حيويه، هتيجي في المره اللي بعدها وهتلاقي نفس المشكله ونفس الموضوع بيتكرر، لكن ممكن في المره اللي بعدها ما تلحقيهاش. فمش هينفع ان احنا نحتفظ بطير يكون بالمنظر ده. الافضل ان انت تستفيدي بيه، تذبحيه وتاكليه، افضل ما تخسريه خالص. انا جربت طبعا امبارح ان انا رحت شطفلها المكان اللي ورا ده، لان طبعا لقيته مطين خالص، او من ضمن الاسباب على فكره ممكن تكون وهي بتبيض يا جماعه المكان اللي حواليها مش نظيف، او تكون فيه طينه او حاجه. عاده يعني لما تيجي البطايه او كده تبيض، بيخرج جزء صغير جدا من الرحم، جزء صغير قوي من الرحم بيبقى مع البيضه وهي خارجه، بيرجع تاني في مكانه بمجرد نزول البيضه. فلو المكان اللي هي بتبيض فيه مش نظيف، ممكن تكون لقطت اي ميكروب او اي حاجه مش كويسه، وتكون دخلت مع طبعا المكان وهو بيدخل في مكانه تاني، اللي هو بتاع الجزء الصغير اللي احنا اتفقنا عليه من الرحم ده، يكون دخل او صابه تلوث ودخل كده على الرحم، فعمل له طبعا التهابات، عملت التهابات في المكان اللي بينزل منه البيض. برضو ممكن ده سبب من الاسباب ان هي تعمل التهابات في فتحه المجمع. انا بقول لكم والله او انقلاب رحمي.
انا بقول لكم كل الاسباب، كل ما افتكر حاجه والله بحاول ان انا اقولها لكم علشان خاطر تستفيدوا. المهم انا حاولت امبارح وغسلت المكان اللي انا وريته لكم دوت، لانه كان عليه طينه، لان لما المكان ده بيلتهب بتبتدي ان هي تهرش فيه، ومع قعادها في التراب بيبتدي ان هو يطين ويعمل طينه. المهم ان انا جربت وشطفته لها كويس جدا وبقطنه كده، وابتديت ان انا ازق المكان ده لجوه عشان ارجعه لمكانه تاني. زي ما انتم شايفين صباعي كده، بعد ما غسلت المكان ده كويس قوي ابتديت ان انا ازق كده لجوه. انا طبعا مش هقدر اعملها لان المكان عندها ملتهب جامد، وده انا كده هبقى باذيها. لو عملت كده معاكم دلوقتي هبقى باذيها. المهم ابتديت ان انا اعمل كده وادخلها، ارد المكان لمكانه تاني الطبيعي. ودخل فعلا امبارح وكان شكلها طبيعي جدا. لكن النهارده طلعت لقيت الموضوع متطور، ولقيت الموضوع زاد، ولقيت المكان رد وخرج بره تاني. فده برضو يؤكد لي ان هي مش هترجع لطبيعتها تاني، وان هي لازم خلاص تتذبح. يا رب يكون الفيديو بتاعنا النهارده فاتكم، واكون قدرت ان انا افيدكم واكبر قدر من المعلومات. يعني هعمل لكم فيديو تاني طريقه ذبح البط، لان ناس كتير جدا جدا منكم سالتني، فانا ما اقدرش اتاخر عنكم طبعا. بس هيكون فيديو منفصل عن الفيديو ده، لاني حاسه ان الفيديو طال قوي واحنا بنشرح يعني. المهم انا هعمل لكم فيديو تاني انتظروه. لو عجبكم الفيديو بتاع النهارده يا ريت ترفعوه بلايكات كتير، علشان خاطر اكبر عدد من الناس يقدر يستفيد بمعلومات زي اللي احنا قلناها دي. واخر حاجه اقولها لكم، لايك وشير واشتراك في القناه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.